ومسا الخير عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى اموركم تكون بخير وعلى خير. كي بقيتو مزيان؟ نتمنى هاد la vidéo يلقاكم بالصحة والعافية ان شاء الله. المهم ما نطولش عليكم، جايين نهضروا على البعراويه. ايوا شتي شو خوتي، اش كنت كنقول لكم؟ كنت كنقول لكم راه الذنوب ما مزيانينش. انا من نهار شفت داك الفيديو ديال المراة اللي باعت حوايجها وجابت لها السلسلة وعطيها بالدار، عقلتوها، وجايبه لها الغدا، جابت لها وقيله شي دجاجه مسكينه ومحروقه وجايب وما عجبهاش الحال وتدعمها، والاخرى كتبوس لها كتفها. عقلتوا على داك la vidéo؟ غير هاد هي ذنوب ديك المراة وذنوب داك la vidéo، ها هو خرج لك طول وعرض بلا اللي ما عرفتش انايا، بلا اللي ما عرفتش. ولكن هما صحاباتك كل واحد داك اللي كانوا مشنتينك وكانوا مطلعينك على المتتبعين وعلى القنوات الصغار اللي كنتي فايزه بيهم، ها هي كل وحده خارجه كتفضحك بوحدها. لا خديجة طورينو تحياتي لها، ولا عالم سوسو، وزيدو زيدو عم الله اش باقي يخرج لينا. قولي يا ويدي، كنتي كتبكي عليهم وتشكي عليهم في الخاص، بغيت ندير للجامع، بغيت نشري الحواله للمساكين، اقطعي انتي والله كرشك كبيرة هشاويه. الله واخا يعطيوك يقولك شري مثلا 20 دار الحواله، ما تشري حتى شي واحد، غتبيني حولي ولا جوج ومنك الى ليك، غير من تصلتك والشي الاخر غدير ليه في كرشك. سبحان الله العظيم، كرشك كبيرة. هيا خرجت خديجة طورينو، هيا خرجت فضحاتك، سمعتي؟ ربي كبير، قالت لك عريتيها وعريتي لها راجلها وتبعتيها في ولدها وكتقبط المعيور في سببك انتيا. ها سمعتي خرجت ب live يحس لعوانها، كتصيفط لك بالمليون بدا. وعباد الله تنقول لكم، وراه باقا كنقولها لكم عباد الله، واللي بغى يدير الخير سيروا ديروهم في صحاب dialyse، سيروا ديروهم في مرض السرطان الله يحفظ، سيروا بزاف كاينين وليدات معوقين ما كتشوفوش فيهم وما باغيين لا فلوس لا والو، باغيين غير المشاهدة، وانتم تابعين لي هاد الهشاويه هاد البعراويه اللي ما بغاتش كاع تحشم. ايوا ها ربي ها انت ما درتي لا بيديك ولا برجليك وجمعتي عند القنوات الصغار. وعقلتوا اخوتي واحد la vidéo، عقلتوا نهار قلت لكم واش نهار النيت هضرت على مولات السلسلة اللي حرقاتني وشاريه لها السلسلة وجايبه لها الغدا، حيت هذيك كبيرة الكرش كتقول لهم اللي بغى يجي عندي يجيب طيابو اللي يخرجني ناكل في الزنقة، اللي بغاني ندعمو. شتي الذنوب، شتي الله سبحانه الله هو باش عارفين الله راه كاين طال وعالم. واحد النهار غادي تفضحي، ها ربي فضحك، ها ربي ها انت غتبيعي اللي وراك واللي قدامك، واش يكفيك ولا ما يكفيكش. يلا شتي اش كنقول لكم انا خوتي؟ تنقول لكم اللي في الدنيا يطلب السلامة، هي دارت راسها صافي قطعت الواد ونشفوا رجليها، قالت غير انا اللي ولدت وغير انا اللي جوجت وغير انا اللي درت الدار وغير انا كدا، وهي شوية ولا صلاة لا عباده لا حتى شي حاجة باينة في كمارتك، لا انت ولا داك خلاتها لك وحده فرد دقيق ولا شي تقول لي فكروا الماء، ها وكتخرجي وتشرعي علينا. ها فضحتي، هي فضحاتك يا شتي. يلا خرجي عاوتاني لا غدلي وعطيها وكتحشي الهضرة. ها الصباح كانت دايرة واحد la vidéo ويلي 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 على حشي الهضرة، قالت لهم قانتي هادي وندير فيها اللي بغيت وما يحكم. ايوا حيت قانتك هادي ديري بحالنا بنفسنا، ما كنسعاو حد ما كنطلبوا حد، باش قانتي ندير فيها اللي بغيت وما يتحكم فيا حد. ماشي انت جالسة كتسعاي والناس كيرغبوا عليك في الخفاء وتبكي عليهم وما عنديش وكذا، ها ودرتي عليهم الضيوع عريتيهم هما في الخارج. وتنقولها لكم يا صحاب الخارج، شنو تنقول لكم؟ تنقول لكم مخير فيكم راه محتاج، مخير فيكم الا ناضش مع 6 الصباح وخدم وردم ما ياكلهاش. اما حنا المغاربة ويلي راه شابعين خبز. انا نقول لكم هذيك الهشاويه شبعات خبز وشبعات فلوس وما حمداتش الله وما بغاتش تراعي شوية اللي تحت منها، واخا هي راه لا شيء، عمرني انا ما حشيتو لها وهي حدايا غير فاس، وما نمشيش ونطلب الدعم، ودعمي هو الله سبحانه الله، هو الدعم من الله سبحانه الله هو. وكاين اللي محتاج، وكاع القنوات الصغار محتاجين الدعم، وكاين اللي محتاج ماديا وما دار هاد القناة حتى محتاج، وما كيرضاوش يقولوا عطيونا، وما كيرضاوش يديروا شي حاجة خايبة في الخاص، وما كيرضاوش يديروا الكواليس. سمعتوا؟ اللي كتخرج بوجهها احمر، واللي كيخرج بوجهه احمر. ها وانتيا نايضه لنا بالسعايه، ها وانت قهرتيهم. هذيك خرجتي لها على حياتها، هذيك صفاء مسكينه خرجتي لها على حياتها وعلى مستقبلها، كنتي دايرها شيفوره. هذيك سلمى نهار بغات تهضر ناضوا لها القنوات وسدوا لها فمها، اما كون خليتوها تهضر ما توصلش البعراويه لهذا المواصل. تعرفوا حقيقتها من بكري ماشي حتى لدابا، ياكي ها يا السعايه ما خليتي من سعيتي. سمعتي اش قالت لك؟ قالت لك غدير عليك مسلسل، قالت لك غدير عليك مسلسل على قالت لك المرسيدس اللي جاتها. انت ولا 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 وانتم دابا تظنوا انا هذيك ما عمرني ما جلست معها ولا عرفتها، ولكن سبحان الله بنادم اللي كرشو كبيرة ما يكفي، واخا تدي لها تقولي عطي فلانه ولا هاكي غتشد راسها. قالت لك جابت لها ال couches وقالت لها شي قرية، قالت لها ما نعطيش نعطيه لبنتي، جابت لها قالت لها الحوايج، قالت لها ما نعطيش لفلانه نعطيه لبنتي. مالك اختي نتيا مالكي؟ اش بغيتي تكوني في هذا الكون؟ واش بغيتي تكون هاد ال youtubers اللي كيعطيكم الله وكتشنتو؟ ها انتي دابا انتي عبره لوحده اخرى ولا لواحد اخر، كاع اللي بغى يهز الراس ربي غينزلو. ها قلتها لكم، قلت لكم شوفوا واش اللي تبع الهشاويه عمرو طلع. شوفوا اش قالت، شو هاد خديجة، هاد خديجة اللي دابا اللي تتهضر راه قالت لك في كون دوك الفلوس اللي كانت كتعطي الهشاويه راه كانت توصل لها 10 المليون، ولكن خلاتها دائما لتحت. ها قالت لك لا دايرة لبنتها حسابات باش يبقاو يسبوا الناس، وكتراعي المشاهدة شكون اللي طالع وشكون اللي هابط. وهادشي كله سبحان الله كنت عارفه، سبحان الله سبحان الله العظيم، والله العظيم الدعم من الله سبحان الله. هو هاد القناة كنت كنخرج كنقول لكم هادوك اللي كيتملقوا، هادوك اللي كتمشيو لها، هاديك عرفتو هاديك اللي باست لها كتفها، انا ما تنعرفش هذيك السيدة، ما تنعرفهاش مسكينه جاية من اكادير ولا ما عرفت شنو، ما تنعرفهاش. كون جات عندي انا اللي قانتي صغيرة نرحب بها ونوكلها ونشربها ونحممها ونجلسها عندي حتى تقنع وتمشي بحالها، ماشي نقول لها جيبي غداك للزنقه من الزنقة وانتي الهشاويه عندك الفلسان. ها هذيك حرقاتني اللي باعت مسكينه حويجاتها، يا عم الله شنو باعت، وجابت لك السلسلة وقالت لك وقالت واقيلا قانتي غادي تطلع. ايوا ربي المتتبعين قولوا لي اللي متبعة واللي بان معاها في القناة دعماتو واش طلعت ليه القناة؟ ابدا والو والو والو، كاينش ابدا ابدا ابدا. غير باش نتفاهموا من هنايا، بركة من السعايه ونصب كل وحده تخرج تعطيك وتحدلك، وسير اختي بيعي داكشي وسيري ردي على نسيبك دير اللي واخد، ولا خليه يدخل الحبس ولا بيناتكم. ما تضحكوش على الناس، الناس محتاجه وكيصيفطولك، عريتيهم قردتيهم، يلا ها اللي سببتي له في الطلاق. على اختي شكون انتي؟ اش بغيتي تكوني من فمك الله؟ بشر يا ويلي، يا هادو اللي كتصدقوا وها العار. سيروا لشي طبيب تلقاو مساكن هادوك اللي ما عندهمش، سيروا لشي خيرية، سيروا لشي جمعيات ديال شي وليدات، يلا كاينين الناس محتاجين. كتعطيو نتوما اللي عندها 3 البرطمات وتخرج علينا ها ويلي شانت بفلوس عباد الله وشبعتي كلشي بفلوس المتتبعين وخرج. وغزا فيك الله، غزا فيك الله، غزا فيك الله، ومازال يخرجوا يعطيوك ان شاء الله. ايوا دابا سيري داك قالت لك كتبكي بالعاني وكتدعي في راسها بكذوبها هي. دابا هذيك المراة اللي خرجت 100% كلامها كله على صح. علاش ما طمعاش؟ علاش ما لقيناش قانتها الفوق؟ علاش كانت تتعاونك في الخفاء وهي فضحاتك والهضره اللي قالت لك فيك انا بعدا نطبقها عليك. يلا خودي ونطلب من الله الاخرين. راه شي وحده اتصلت بيا قالت لها حتى انا بغيت نعاون، قالت لها بلاتي عليك. ونطلب من الله كلشي يخرج باش تاخذوا عبره، باش نتوما اللي في الخارج وكتصيفطوا صحاب القنوات ورجال عباد الله كيصيفطوا لهم رجال وكيصيفطوا لهم الفلوس. على اختي مالكم؟ على مالكم؟ على مالكم؟ شيطان عليكم دوك الفلوس. ديروا بهم الخير في المرضى، ديروا بهم الخير بزاف. سيروا بنيو روضه، بنيو جامع، بزاف ديال الحاجات ديريهم، بنيو دار العجزه، سيروا لدار العجزه تهلاو فيهم بزاف ما يدار، عطيوهم يديروا علينا، يشبعوا كرشهم ويتعلاو علينا كاع. وعرفت وهذيك اللي حرقاتني، ديك مولات السلسله تحرق ان شاء الله في جهنم، ديك مولات السلسله اللي جابت لك السلسله وانت عطيها بالكتاف.